مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نديرو التتمه ديال الكور ديال الجيو ديناميك انترن اللي غادي نهضر فيه على لي تيكتونيك دي بلاك لا ديريفي دو كونتينون اكسيتيرا. دونك المره اللي فاتت وقفنا عند لي زوند. قلنا il existe de grands domaines de propagation de زون. كاينين جوج ديال الانواع ديال جوج ديال الاوساط ديال الانتشار ديال الموجات. كاين لي زون دو سيرفاس كي سو بروباجون على سيرفاس دو جلوب، كاينين لي موجات السطحيه اللي كينتشروا على السطح ديال الكره الارضيه، ولي زون دو فون كي سو بروباجون على الانتيريور دو لا تير. كاينين الموجات اللي كينتشروا في داخل الكره الارضيه. عندنا جوج ديال الانواع ديال الموجات اللي كينتشروا داخل الكره الارضيه اللي هما لي زوند اس و لي زوند بي. هاد لي زوند اس لي زوند سي ساليمون و زوند اس. هاد لي زوند اس كيسميوهم لي زوند دو سيزالمون ولا اس. فين كينتشروا هاد لي زوند اس بروباجون دو لو سوليد، كينتشروا سولمون في لي سوليد، ما تنتشروش في لي غاز وما تنتشروش في ليكيد. فاش تيكون سوليد هادو تينتشروا. بالنسبه للنوع الثاني ديال الموجات اللي هما لي زوند بي، لي زوند بي ولا لي تسميهم لي زوند دو كومبريسيون. الكومبريسيون غادي نشوفوا من بعد علاش كومبريسيون وعلاش سيسيمون. لي زوند بي سو بروباجون دو لي سوليد ليكيد اي غاز. هاد لي زوند بي تينتشروا في لي سوليد و تينتشروا في ليكيد ولا في لي غاز، ولكن هاد لي زوند ما تينتشروش بالنسبه للبي او اس، ما تينتشروش بنفس السرعه. لي زوند بي عندهم واحد السرعه كبيره، لي زوند اس هما تكون عندهم السرعه ضعيفه شويه. وبالنسبه للسرعه ديال الانتشار ديال بي في لي سوليد و ليكيد غاز راه كتقلل. بالنسبه لي سوليد تكون السرعه كبيره بزاف، لي ليكيد كتنقص كتكون ضعيفه شويه، وبالنسبه لي غاز كتكون موين. دونك هنايا عندنا زون دو ديلاتاسيون، زون دو كومبريسيون، لي زوند بي. هنايا غادي نهضروا على لي زوند بي اللي سميناهم زون دو كومبريسيون. كومبريسيون علاش؟ مثلا الا هزيت واحد النواس، هاد دايرين بحال لي زوند بي دايرين بحال النواس. هزيت واحد النواس حطيتي يديك هنايا واليد الاخرى هنايا وركتي هنا بقتي واحد القوه هنايا هكا، واحد القوه هنايا هكا، هذاك النواس غادي يتجمع. اون فوا غادي تحيد ديك ليد ديالك، داكشي اللي سمينا كومبريسيون، تيتكومبريسا، تيمشيو تيتجمعوا هكا، تيتجمعوا هنايا وتيعاود تينتشروا. بحال هزيتي نواس حطيتيه هنايا تيتجمع هنايا هكا، كيتجمع هنايا هكا. اون فوا تحيد يديك كيعاودوا تينتشروا بواحد القوه هنايا، كينتشر عاوتاني هذا بحال القوه هنايا. داكشي اللي سميناهم زون دو كومبريسيون. وبالنسبه لي زوند اس هنايا دايرين بحال الموجات هنايا طالعه نازله طالع نازل اكسيتيرا. سون دو بروباغاسيون دو سونس دو بروباغاسيون دو زوند اس. هادو قلنا تيكونوا فيرتيكال، هادو تيكونوا بحال اوريزونتال، موفمون دي بارتيكول. هنا لي فيتاس دو بروباغاسيون دي زوند سيسميك اي بروبورسيونيل. كيف قلت لكم هاد لا فيتاس ديال الانتشار ديال هاد الموجات راه تيكون بروبورسيونيل على حسب الوسط اللي كيتواجدوا، على حسب داك الوسط اللي كيتواجدوا فيه. دونك على حسب مثلا لي زوند اس سوا لي زوند اس بي الا كانوا في لي سوليد تيكون السرعه ديالهم كبيره، ولكن السرعه ديال بي كبر من السرعه ديال اس. ولا كانوا في الليكيد السرعه ديال بي تتنقص والسرعه ديال اس كتنعدم، وفي لي غاز السرعه ديال اس كتنعدم والسرعه ديال بي كتعاود تتزاد شويه. غادي نشوفوا هذا الشيء من بعد. دونك كيقول لك ان لا فيتاس دو بروباغاسيون دو زوند سيزميك اي بروبورسيونيل على دونسيتي دو ماتيريال دون لاكيل اي سو بروباجيون. وكيتعلقوا حتى بلا دونسيتي ولا الكثافه ديال هذوك الطبقات اللي كيتم الاجتياز ديالهم بواسطه هاد لي زوند. هنايا هاد لي الشيما كتلخص لينا كلشي هادشي اللي قلنا. دونك هنايا عندنا لا ستركتور انترن دو لا تير ainsi que l'état et la densité en étude déduite de l'analyse comportement des ondes sismiques. تقول لك البنيه الداخليه للكره الارضيه والحاله والكثافه ديال الماده اللي اون étude déduite على كيفاش حصلنا عليهم هاد المعطيات. الاناليز دو كومبورتمون دي زوند سيزميك، دراسه ديال انتشار ديال الموجات بي و اس. عندنا هنايا الستركتور انترن، واحد المقطع ديال الكره الارضيه. هنايا لو نويو انترن ليكيد، نويو اكسترن سوليد، مونطو انفيريور سوليد، مونطو سوبيريور. هنايا عندنا بلاستيك. هنايا عندنا لا كروت هنايا عندنا سوليد. بالنسبه هنايا عندنا المنحنى كيبين لنا السرعه ديال الانتشار ديال الموجات على حسب العمق. هنايا عندنا العمق
وهنايا عندنا السرعة ديال الانتشار. عندنا هنايا بالنسبة لهاد هنايا إلا شفنا هنايا هادي إيطا سوليد، اش قلنا على لي زوند بي او اس. لي زوند بي او اس تنتشروا في لي سوليد، دونك عندهم واحد السرعة كبيرة في لي سوليد. ولا هنايا نفس الحاجة، هنايا تينتشروا تيعدلوا لواحد البلاصة هنايا تيتعلقوا بالكثافة. الكثافة ديالها هنا قليلة، ما حد الكثافة كتزاد إلا والسرعة ديال لي زوند كيتزادوا. دونك فاش كنوصلوا هنايا هادي اش كتبين لنا؟ هادي كتبين لنا لا ليميت ما بين لو مونطو سوبيريور وما بين لا كروت. اش كنا سمينا هاد لا ليميت هادي؟ الا عقلتوا معايا، هاد لا ليميت اش سميناها؟ هاد لا ليميت سميناها لا ليميت لا ديسكونتينيتي دو مورو. هي هاديك لا ديسكونتينيتي اللي تفصل لينا ما بين لا كروت وما بين لو مونطو سوبيريور. هي هادي هنايا غادي تماركي لينا واحد الديفيرونس ديال لا دونسيتي. دونك دونسيتي تزادت حتى السرعه ديال هاد الموجات كبرت. الا شفتو هنايا السرعه ديال اس راه صغر من السرعه ديال بي. عاوتاني هنايا وصلنا للديسكونتينيتي. هنايا كاينه هنايا هاد الكثافه ما بين هنا وهنايا، الكثافه مختلفه، دونك السرعه غتزاد هنايا. لا ليميت هادي ما بين لو مونطو سوبيريور وما بين لو مونطو انفيريور. تنشوفوا عاوتاني هنايا بلي السرعه ديال لي زوند بي او اس كتزاد عاوتاني عندنا هنايا جوست كتزاد حتى تنوصلوا هاد لا ديسكونتينيتي هنايا اللي كتفصل لينا لو مونطو انفيريور ولو نوايو اكسترن. اش كنلاحظوا بلي لي زوند بي السرعه ديالهم كتنخفض كتوصل هنايا. وبالنسبه لي زوند اس السرعه فهما كينعدموا اون فوا تيحيدوا في داك المجال ديال السوليد كينعدموا. وبالنسبه لهاد لي زوند بي تيكملوا الطريق ديالهم. هنايا لي زوند بي تيقدروا ينتشروا في السوليد ليكيد اي غاز، اما بالنسبه لي زوند اس تنتشروا غير في السوليد. هنايا في لو نوايو اكسترن عرفنا بلي هي ليكيد، دونك هما الموجات اس غينتشروا لينا حتى لهنايا باش غتزاد السرعه ديالهم. هنايا عاوتاني رجعنا للسوليد، دونك السرعه غادي تزاد. هاد المنحنى تيبين لينا كلشي، تيلخص لينا كاع داكشي اللي قلنا من الاول ديال هادشي ديال الحصه. دونك لا تيوري دو لا ديريفي دي كونتينون الشابيتر خصنا نديرو لها فيديو ديالها ان شاء الله، و الفيديو الجاي ان شاء الله.